بالتفاحات. خلص عمر عمر خلص اعطيته اعطيتيه الهدية؟ ايه يلا طيب. تعي دانا. خلي انت معلش بعدين. في جوائز ترضية بعدين بالله. بعدين دانا بعدين معلش. طيب بنتنا سقي له. ربحت وتعبت البنت. اكلتي؟ ايه سهيلة قشرة شقفة منا كمان. سهيلة كمان قشرة شقفة منا. والله؟ ايه لازم تعطيها جائزة كمان. معناتها ما ولا سهيلة؟ I love it.